انا غادي نغسلو ونقيه ونوريكم التحضير ديالو كيف ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. هذا هو الرمان، هذه هي الطريقة ديال التحضير ديالو خوتي خواتاتي، هذه هي الطريقة ديال التحضير ديالو. هنا خوتي خواتاتي شللتو بالماء. هذا هو الرمان اللي قلت لكم مزيان المصران ومزيان المعدة اللي ضاره المعدة، هذا هو الرمان الحامض. هانتوما خوتي خواتاتي، من بعد غادي نديرو في واحد القرعة هكا، ومن بعد غادي نشد واحد المعلقة ديال العود هكا، وغادي ندقو حتى يخرج داك الماء اللي فيه، عاد نصفيه في كاس. اللي بغى يطحنو في شي طحان تبارك الله، واللي بغى يطحنو هنا هكا في هاد القرعة هو يدقو في هاد القرعة هو، ما كاين مشكل، اي طريقة باستعملها معاه ما كاين مشكل. هانتوما خوتي خواتاتي كيولا الماء ديالو، شفتو انا خوتي كيولا، صفوا الماء ديالو بحال هكا، ها الماء ديالو. هانتوما خوتي هذا هو الماء ديالو. اقسم بالله العظيم مزيان المعدة اللي ضارها المعدة، هذا الرمان الحامض، ومزيان العينين والوجه والمعدة اكثر، اللي داير المعدة ما خلى ما دار ليها. بالصحة والراحة، واللي بغى شي معلومة يكتبها في ال commentaire، ما تنساو ال like والمتابعة والاشتراك.